بسم الله الرحمن الرحيم. وهذا المنظر الجميل من مدينة برنيه في يوم 19/6/1434 هجرة، إعداد وتقديم دحيم الحماد. وهذه الأمطار الذي أنزلها الله علينا في عصر هذا اليوم، أسأل عز وجل أن يجعلها أمطار خير وبركة، إنه على كل شيء قدير. وأسأل عز وجل أن يجعلها أمطار خير وبركة، إنه على كل شيء قدير. قال الله عز وجل: أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. قال عز وجل: إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. وقال عز وجل: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. وقبل الختام أذكر نفسي بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: كلمتان خفيفتان على اللسان ثقيلتان في الميزان حبيبتان إلى الرحمن، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. وهذه المناظر كما أسلفت من مدينة برنيه في يوم 19/6/1434 هجرة. نسأل الله أن يجعل أمطار خير وبركة.